السلام البنات، مرحبا بكم في قناتي. اليوم ان شاء الله غندير معكم هاد الزواقه هادي حتى هي كتجي في هذه الزواقه ديال الجلابه. ها هي كتجي حتى هي زواقه خفيفه وكتجي زوينه. دابا ان شاء الله غادي نبداو من هاد جوج العيون. ها هما هي، ها هو الطرز ديال الخيط ديال الطرز هو هذا، والبرا غادي نبدا من هنا. قلنا غادي نديرو جوج ديال العيون، بغيتي نقاد داكشي. ها وحده كنشوف، ها وحده، ها هي، ها جوج، غادي نعمروهم، ندوز عليهم نعمرهم قرب شويه باش تبان الخدمه. هما جوج العيون درتهم. هذا الطرز ديال البوانتي كروا غادي نشدو ثاني. شوفوا هما درت جوج تحت منها، هما درت جوج تحت منها، غادي ندير ثلاثه. غنخرج من هنا هادي وغادي نجي لهنا باش ندير ثلاثه ديال العيون. ها وحده، ها جوج، ها ثلاثه، هما ثلاثه. شوفوا اش غادي نديرو ثاني، هما ثلاثه ندوز نعمرهم. وحده، ها جوج، هاديك ها جوج، ثالثه تنظن غادي نهبطوا لتحت نشوفوا غادي نمشيو. ها هي ثلاثه غادي نهبطوا بوحده وغادي ندخلوا بشحال بثلاثه. ها هي صوب هاد الخيط. غادي نهبطوا نشوفوا الزواقه. دائما كنخدموا تنشوفوا درنا جوج هبطنا بثلاثه، غنهبطوا بوحده تحت منها. ها هي وحده تحت منها نعمروها. نشوف غادي نمشيو ثاني. ها هي درت جوج ثلاثه، درت وحده تحت منها، غادي ندخلو بثلاثه، نجيو لهنا. هنا نيت غادي نديرو ثلاثه ديال العيون. ها وحده، ها جوج، ها هي الثالثه غادي نشوفو ثاني. ها هي الثالثه غادي نرجعو نعمروهم. الثالثه ها هي، نشوفو ثاني. فهمتي؟ حنا بادين من هنا، دخلنا درنا جوج ثلاثه، هبطنا بوحده، درنا هاد الثالثه، غادي نطلعوا بوحده ثاني باش نشوف. حنا عندنا الزواقه دابا دايره بحال ما هكا. غادي ندخلوا بهاد فين هي ثلاثه، هاد ثلاثه غادي نطلعوا بهاد الوحده اللي هي هنا، تجي ملاصقه مع هذا الرويس هذا. نشوف درنا هادو، درنا هادي،
دابا غنجي وحده وغنطلعو بوحده، واحده جوج ثلاثه اربعه، حدا هادي نيت وغادي نطلعو بربعه. هي غادي نطلعو بربعه، ندير بحال غادي المهم تنطالعو تنعمر، حيت ما غاديش نرجع كاع مع هاد السطر. نطلعو دابا قلنا بربعه، نجي هنا ونرجع ونطلع للفوق. شحال؟ واحده جوج ثلاثه، هذه هي الرابعه. هذه هي الرابعه. شوفوا ثاني اش غنديروا، فين هي بدينا بحال هكا، ها هي الرابعه، واحد جوج ثلاثه اربعه، غنجي وحده وحده، ها هي نشوفوا رابعه، نجي وحدها ثاني نجي وحده غنديروا وحده، ها وحده. المهم دائما كنتبعوا الرشمه، وحده غنطلعوا فوق من هاد الوحده هادي شحال غادي نديروا؟ واحد جوج ثلاثه اربعه خمسه، غنديروا خمسه. ها واحد جوج هي ثلاثه، باش احسن نعمرهم، طالعوا تنعمر. حيت ما غاديش نرجع، اللهم نطلع اللهم نطلع تنعمر. هادي غادي شحال نجيو تاني هنا، شحال قلنا؟ ربعه ياك، وحده جوج. شوف انت انا فين مشيت. البنات راه دائما طاج الفاسي داخل ليا حتى هو، ولا داخل ليا نركب البرا ونرجع لكم. دائما ان الفاسي تيمشي ليا، كنكون مع البونتيك هو تيمشي الفاسي. غادي نجي لهنا هي هذه هي الرابعه، قلنا نديرو ربعه، هما وحده جوج ثلاثه اربعه. شوفوا تاني فين غنوصلوا، شوفوا تاني. هيا البنات من بعد ما دورنا هادي، مشينا مع الزواقه هادي اللي هي هادي، ها هي مشينا مع هادي، تنقرب باش تبان لكم الرشمه. ها هي مشينا مع هادي، ها هي دابا وصلت، ها هي وصلت دابا لهاد العين هنا، هي هاد الجوج هنا. غادي ندير هادي، ها هي درتها، غندير وحده هنا، ندير جوجات. نسي نشوف هما هي هادو. غادي ندير هادي، ها هي غادي ندير هنايا جوجات، وحده الثانيه، طلع بحال هكا. نجيو لهنا نشوفوا ثاني اش غادي نديرو دابا. ضروري تبقاو متبعين السواقه حتى غتكملوها. قلت دابا درت جوج هنا، هما هادو، دابا غندير وحده هنا وحده هنا وحده هنا. غادي ندير وحده هنا، ندير وحده هنا،
غنزيد تاني وحده اخرى هنا، غنزيد وحده اخرى هنايا، طلع الفوق من الاحسن باش نهبط بحال هكا. هي هادي اللي هي هادي، هي اللي هي هادي. دابا غادي نطلع، هي دابا غادي نطلع هنا وغادي ندير هادي اللي هنا، غنديروها هاد البلاصه هادي اللي هاد الجوجات غنديروها هنا، نديروها هنايا. هي اللي نديرو دابا درت هادي. دابا غادي ندير جوج. دائما البنات تبقاو متبعين الزواقه حتى غادي تكملوها. هاد الزواقه كتجي زوينه، كتجي واعره، هي خفيفه في الجلابه. نعمروها حتى هي، غادي نعمرو. نشوفوا ها هما دوك الجوج، هادوك الجوج اللي درتهم هادو. دابا فوق من هادي غادي ندير وحده، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة اللي غادي نديرو. غادي نبداو من فوق، نشوف ها هما دوك الجوجات من فوق. منا غادي نبدا من هنا، غادي نبدا نديرو قلنا 7 ديال العيون كيف ما العاده. غادي نتنعمرو قلنا 7 ديال العيون اللي غادي نديرو. واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، درت 5. هادي 6. واحد، جوج، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، بقات وحدة، ونكملو 7. هاهي 7. هادو هما 1، 2، 3، 4، 5، 6، 7. 7 غادي نمشي ب3، نمشي ب3 تحت منها هنا غادي نمشي ب3. البنات غادي نكملو هاد السواقه ديالنا. غادي هنايا درت 5 ديال، هنا درت 7 ديال العيون. غادي حتى نكمل هادي، نطلعو نكملو هادي. هذا باش نهبط لهنايا، كنت غنهبط هنا ساعات نكمل هادي. هذا باش نهبط هنا. دابا فوق من هاد 7 ديال العيون، غادي نديرو 5. غنجيو الوسط وغادي نديرو هادي. دابا 5 ديال العيون. يعني 5 ديال الوحده، جوج،
3 4 5 غادي نرجعو نخدمو وحدة جوج هنا فوق هاد الثالثة غادي نديرو ديك دابا غادي نديرو هادي هي غادي نديرو هادي دابا نديرو تجينا هنا وحدة جوج وحدة الفوق نجي لهنا وغادي نجي ندير هاد الفوقانية هادي نجي هنايا هاد البلاصة هنا غادي نكملو هاد السواقة دابا غادي نديرو هادي غنديروها بحال هادي ندير لنا شحال هنا كاينين 7 ها واحد جوج 3 4 5 6 7 فوق منها 5 فوق منها هاد النجيمة درنا 1 2 3 4 5 6 7 1 2 3 4 5 دابا غادي نديرو هاد النجيمة ونهبط لتحت هي صافي كنجيو هنا وتنهبطو كنجيو لهاد البلاصه هادي باش كنكمل الزواقه صافي غنكمل هادي نمشي مع السطر دابا غادي نديرو بحال هادي غتجي في هاد الجهه الاخرى دابا هادي درناها بحال هادي دابا نشوفوا الرشمه شنو فيها الرشمه هي دابا الزواقه عندنا بحال هكا دايره الزواقه عندنا بحال هكا هاي غادي ندورها دابا درت هادي درتها دابا غادي ندير هادي دابا حنا درنا شوف دابا درنا هادي هي هاي السطر السابع غادي نجي هنا غندير تحت من هاي غادي ندير هاد نجي هنا غندير جوج ديال العيون هما جوج ديال العيون نديروهم هما الاولين نحيدوهم عاد نشوفوا داكشي الاخر اللي خاص نحطو لتحت نديرو هاد الثانيه حتى هي بحال هكا نشوف من هنا هي بلاتي ندور بحال هكا هما هاد الجوج درتهم هما غادي نجيو تحت منها غادي نديرو تحت من هاد الجوج هنا نخليو هاد العين نخليو هادي هي وغنجيو وحده هاد الجوج غادي نديرو 1 2 3 4 غندير 5 ديال العيون هاي فين غادي نجيبوهم تحت من هاد الجوج العيون غنديرو 5 ديال العيون هنا بدا من هذه هي الاولى غادي كندير وكنعمر غادي نجي هنا ندير 5 ديال العيون
نسيت خسر لي الخيط. صوب هاد الخيط. دابا البنات هاهي كملت هاد الزواقه. ملي كنكملو هادي كنكملو هادي بحال هكا، باقي لي غنكملها. ملي نكملو هادي بحال هكا كنجيبو الاخرى ثاني كنديرو هادي هنا بحال هادي. هاهي باش نطول الفيديو حيت لان غادي نجي الفيديو غيجيكم الفيديو طويل، نطول لكم الفيديو. ما بين هادي وهادي كنديرو بحال هاد النجيمه. ها هي هاد النجيمه هادي كنديروها هنايا وكنبداو في نفتحوها. كنبداو نفتحو في الزواقه الاخرى. ها هي كتجي في الجنب ديال الجلابه هادي. ها هي هنا. دابا نكمل معكم هادي. هاي سي غتجينا واحد النجيمه هنايا. كاع ما بدينا كاع ما كملنا الزواقه. انا تاني بديت هذا البنت كيف قلت لكم كيمشي لي الطرز الفاسي مع هذا الطرز ديال بونتي كروا. نركب الخيط ونكملوا خدمتنا. هاد الزواقه كيف قلت لكم كتجي في الجنب ديال الجلابه ما بين الوحده والوحده. كتدخلي كديري ديك النجيمه وكتمشي. نشوفوا دخلوا الخيط وجبت صافي. هي هذيك غادي نكملوا هاد النجيمه عاوتاني. كنت غادي نعاود يعني كملت معكم. دابا هاد النجيمه كتجي هنا الفوق هنايا في هاد البلاصه. في هاد البلاصه اني درت هاد لازم تنقلب الزواقه باش تبان. ها هي انا في هاد البلاصه هادي درت هادو ها هما. هي درت 1 2 3 4 1 2 3 1 2 3 4 ودرت هنايا واحد 6 ودرت هاد النجيمه الفوق. ها هي شتي. هي هاهي كيف قلت لكم درت هادي. ودابا ما بين هادي وهادي ها هي ما بين هاد الزواقه والزواقه كديري هاد النجيمه كديريها هنا كتقسمي بها وكتبدي في الزواقه الاخرى. غير هادي غتجينا من هنا وهنايا غتجينا من هنايا. ها هي هادي هي الزواقه البنات ديال اليوم. هي هادي. يلا البنات بسلام عليكم هاد الساعه وتهلاو ليا في روسكم.